مش بس يكون في مناسبات، قسما بالله مثل ام العروس بتبقى مشلوشه شلش. لك لانه والله كل التحضيرات والترتيبات، يعني انا بكون مسؤولة. انا عم اقول لها هلا نحن لسه الجو رطوبة، رطوبة يا جماعة، رطوبة عالية. اذا بدنا نعمل السنة الماضية عملناها برا بالحديقه ببيتنا، مثل هلا، مثل هلا لا كان الجو احلى من هلا وعرقنا وعرقنا. ايه هلا نسبه الرطوبة ما بعرف شو صار، يعني بعز الصيف ما اجت، يعني الجو لسه ما صار انه يعني مثل ما بيقولوا انه okay عيد ميلادي خرج انه يصير برا، خرج برا لانه الاجواء بتكون حلوة بهذاك الشهر. عم جايين دك ورا بعضهم. لا في رياحه شهر وشوي بين عيد ميلادي وعيد ميلاد. فانا بحس انه بالبيت انسب شيء انه ينعمل. هلا المكان او شيء مغلق، يعني ما تدوري. okay بدنا المكان اللي كانت حاطه براسي حكينا معهم محجوزين كل العطلات full هذا الشهر كله. حرام شو نروح عيد ميلاد، ما بقى في غير هالمكان، في كثير اماكن. وهلا بس لارجع على البيت بعمل برماتي، انا بعمل برمتي. هلا وصلنا هون هيك طالعين هلا عند ايكيا، بدنا نشوف سرير لسنود. من وين؟ من لا من هونيك ضعنا لانه في 4 ادراج. حبيبتي ما بدي رقبتك هيك وهيك وكفتك هيك، يعني ما في داعي حياتي، ليش؟ ما لناش، نحن رايحين على شيء معين لانه ما شاء الله كلها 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 محلات وكلها هيك، فما في داعي حبيبتي. افضل شيء الانسان يطلع قدامه هيك. قدامي عم بطلع، وين عم بطلع؟ ايوه، ويعمل حاله انه ما شاف شيء، ما شايف شيء. ايوه افضل شيء بالحياة. وشايف حالك كمان. هيك هيك ماشي وشايفه حالك، عرفتي شو؟ هيك اصبر. تفضل حياتي. تعالوا نشوف ان شاء الله نتوفق عنده، بس هون مشكلتهم كمان بدك تستني التوصيل، تستني كم يوم ليوصل. اذا ململم وصغير وهيك باخده معي. يوم مريم. ها؟ يوم مريم نحكي معها. شو شو يوم مريم جينا عجبنا تخت بس ما كان هذا المدخل. لا مو هذا هنيك. لا كلها بيودي على بعضهم. يوم ميرو جينا بس ما عجبنا شيء. لا عجبنا تخت بس كان اخر واحد معطوب؟ شو اسمه معروض وممنوع ناخده. قلت لك اذا بدك توصي كذا بيطول كثير، بده ياخذ فترة رح يجي من برا وهيك. فهلا مش ان شاء الله نتوفق له لسنود بشيء هيك حلو.